Chers amis, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. نهاركم زين ان شاء الله. Alors le live هذا درتو سي لايف ما حش نطول فيه بزاف وراح نريبوندي على واحد لا كيستيون وهذه لا كيستيون تتعاود بزاف et elle est très importante. Alors par rapport aux vergetures. OK. Et donc كاين بزاف اللي سقسيو يقول لك اسكو انا كي يكون عندي لي فيرجيتور اسكو نقدر نريكوبيري لابو ديالي ولا ما نريكوبيريش لابو ديالي et اسكو كاين دي تكنيك اللي نقدر يعني دامينسيسمون ولا تاع دريناج ولا تاع لي ماساج ولا بالسبور ولا باش نقدر نعاود نريكوبيري لابو ديالي. الحاجه الاولى. لا دوزيام دي شوز كاين بزاف اللي يكون عندهم ان رولاشمون دو بو. اوكي. Le relâchement de la peau, c'est-à-dire après, c'est-à-dire une personne qui vraiment عندها un surpoids كبير ونقصت واحد 30 كيلو 40 كيلو. Après عندها un relâchement de peau. تقول لك اسكو وشنو هي لا تكنيك اللي تخليني نسترجع لا بو ديالي كيما كانت. اوكي باغ اكزومبل او نيفو دو لا بواترين في لو فونتر تحب ترجع زعما لو كور ديالك كيما كان لاج دو 18 ans ولا افون يعني ما تكون سنين. اوكي دونك نعطيكم الراي ديالي بارابور ا سا. لا بروميير دي شوز بارابور لي فيرجيتور ou par rapport, c'est-à-dire le surpoids et le relâchement, أحسن وسيلة هي الوقاية. Et donc, malgré اليوم راك تشوف روحك ما راكش en surpoids, ok, ماكش en surpoids, mais راك تاكل يعني l'alimentation ديالك elle est hyper sucrée ولا تاخذ بزاف لي برودوي سوبر ترانسفورمي اندستريال ولا ما تاكلش équilibré و c'est-à-dire راك تاكل واش حبيت ما تكساش راسك. Tôt ou tard, ce n'est qu'une question يعني داج واعوام وين راح تخبي اون كوش تاع لو غرا. اوكي اي سورتو كاين اللي تلقاه عندها يعني عندها ان بوا ايديال مي تلقى عندها سيلوليت تقدر تكون عندها فيرجيتور. سي اون موفيز اليمونطاسيون دونك il faut faire attention par rapport à ça. il faut faire attention. donc les vergetures لازم تحاربهم قبل ما يخرجوا. اوكي اي سورتو بور لي فام اللي يطيحوا اونسيت اللي يكونوا اونسنت يعني يكونوا بالحمل انتم يعني ماشي في فتره الحمل دي كو الميدسان يقول لنا وانا نتلاقى معاهم بزاف في لاصال كاين بزاف يبداو معايا ان بروغرام ابخي ديكوفرين بلي راهم في الحمل الشهر الاول الشهر الثاني اسبوع سا ديبون شحال تجي تقول لي قال لي لو ميدسان راكي اونسنت يفو اريتي لو سبور اي يفو جيري لاليمونطاسيون. دونك سي لو ميدسان هو اللي ستادير لو ميدسان تريتون هو اللي يمدلك يعني يقول لك اسكو تحبسي ولا ما تحبسيش. Mais à mon avis, tu peux exercer une activité physique. Tu peux faire attention par rapport au surpoids dialek. Après, c'est-à-dire dans la perception et c'est-à-dire dans la globalité, يعني بالوضع العام احنا كي نكونوا يعني كيقولوا لنا راكم اونسنت تبداو نخمموا بلي 9 شهور حامل on doit pas faire attention. انا داخلين في مرحله qui est stressante quand même pour la femme et pour la famille كاع pour le papa pour les enfants الاخرين et tout ça parce que c'est un état physiologique à gérer. Et هنا c'est-à-dire il y a un relâchement psychologique. On arrête le tout, on commence à manger ونبداو نسمانو. La moyenne تزيد 6 كيلو 7 كيلو 8 كيلو يعني pendant la grossesse تاعك ما كاش مشكل. من 17 كيلو 18 كيلو كاين مشكل في l'alimentation et le manque d'activité physique. Et donc الحاجه الاولى pour éviter les vergetures donc لازم لكم قبل ما يخرجوا لي vergetures لازم يعني تاخذوا الحذر ديالكم قبل ما يعني لابو ديالكم يعني قبل ما تكون انت اليوم راك دون ان ايطا يعني نورمال و tu es en train de manger يعني واش حبيت وماكش سيليكسيوني في الماكله ماكلتك ماشي نقيه ما تكسرش راسك راح يولي عندك فيرجيتور سيلوليت ويقدر يولي عندك ان سوربوا. ابري لو سوربوا هذا راح تعيش معاه possible pendant une année 2 ans 3 ans. انا نقول لكم احسن حل هو الوقايه. ابري اون فوا لابو ال سو ديلات خلاص تفتحت بزاف باسكو علاش كاين لو تيسو اديبو اللي هو il est déjà la première des choses il est anarchique. اوكي c'est-à-dire ما عندوش فورم الشحمه ما عندهاش يعني شكل اي لابو يعني راح تحملها pendant une période طويله. اسكو تحوس انت كون كي تعاود يعني كون tu vas faire un régime alimentaire وتشيان حبيت زعما الشحمه تروح ولا بو ترجع نو ما ترجع لك الشحمه. وكاين اعتقاد خاطئ كان بزاف اللي يقول لك كي دير ان ريجيم اليمونتير رابيد وتشيان رابيد اي تو سا راح يكون عندك ان ريلاشمون دو بو. مي كي دير ان ريجيم بروغريسيف يعني طويل المده ديالو اطول باش يكون عندك ان ريلاشمون دو بو. نو سي فو. ريلاشمون دو بو راح يكون يعني كلكو سوا المده تاعك طويله ولا قصيره يعني عندك ان سيغتان نومبر دو كيلو تنحيهم سيتاجير هذيك كاين هذاك c'est-à-dire le vide اللي كانت الشحمه يعني ماخذاته كي تنحى
تولي عندك ان ريلاشمون لابو ما عندهاش على من يعني تتزير. كاين اللي يقول لك دير لا ميسكولاسيون باش تكومبونسي امبوسيبل دو كومبونسي لو فوليوم تاع الكرا بار لو فوليوم تاع لو موسكل مستحيل. كيلو شحمه قدن هكذا كيلو موسكل قدن هكذا. دونك دوكو لو ريلاشمون يعني جينيتيكمون بارلون كاين بزاف يتاثروا باسكو لا جينيتيك تاعهم تقول هكذا لابو ديالهم راني با الاستيك. كاين واحد ينحي 15 كيلو يكون عنده ان ريلاشمون وكاين واحد ينحي 25 30 ما عندوش ان ريلاشمون. اي دونك دوكو لا جينيتيك عندها دور جد مهم. وشنو لا شوز لا بلوز امبورطونت الحل وين راه؟ الحل وين راه؟ سي كو يفو فار اتونسيون. ميم اليوم عندك يعني راك 36 دو تاي 38 دو تاي راك مليح في لابو ديالك مي لا موفيز اليمونطاسيون تو تار تولي عندك سيلوليت تولي عندك لي فيرجيتور باسكو لي فيرجيتور براتيكمون اوترومون دي يعني بطريقه سهله راح تكسر. هي كاين روبتور تاع لابو ديالك تقدرش تعاود ريكوبيري لابو ديالك. ابخي كاين يقولوا لكم كاين لي كريم امينسيسون كاين لي تكنيك اي تو سا. بور لو مومون ما شفت حتى تكنيك يتمد النتيجه 100% ما كاش. اي دونك on peut يعني faire avant ok يعني par prévention on traite la peau ديالنا et tout ça كي يكونوا في la grossesse ولا كي يكونوا يعني je sais pas هكذا juste pour l'hygiène de vie نقدروا مي ماش تقول باللي une fois يخرجوا لك لي فيرجيتور ويخرجوا لك تولي عندك ان ريلاشمون دو بو يعني كبير يا جينيتيكمون خرج لك وتحوس يعني تنحيه بالرياضه الاليمونطاسيون ما نقدروش ميزامي. اوكي دونك فوالا جو فولي فو بارطاجي سا. غاردي لا بيش نهاركم زين. سلام.